معكم متتبعي القناه. سمحوا لي بزاف على الفيديو اللي كنت صورت لكم، ما كانش التصوير مزيان، وبغيت نقول لكم شكرا بزاف على التعليقات ديالكم، فرحتوني. الله يسهل على الجميع. وبغيتكم تدعوا مع كاع البنات اللي باقيين كيتسناو باش توجد لهم الدار، ولا اللي باقي ما دارش دارها. راكم عارفين 40 دعوه ديال الغريب مستجابه، والله يسهل امركم. ودابا راه غندير لكم فيديو يكون شوية واضح على الفيديو القديم، وغندير لكم دويره ان شاء الله في الكوزينة. هادشي تحت الطلب ديال المشاهدين، كلشي بغى الكوزينة، وخا الكوزينة عندي على قد الحال. المهم مرحبا بكم عندي. وش غنقول لكم، قبلوا علينا وصافي. راه كنصور لكم غير حيت بغيت نتشارك معكم، وحيت راكم عزازين بزاف، والناس ديال القناة فرحوني بالتعليقات ديالهم، وشكرا بزاف لكم. بالنسبة la cuisine، صوبتها عند واحد ال société ديال la cuisine، تقامت عليا ب 13000 درهم. 13000 درهم ما داخلش فيها la hotte، la plaque صوبتها، شريتها عفوا من مرجان، هي و la hotte ب 1400 درهم. وبالنسبة للفران حتى هو ما عملتوش لتحت، عملت الفران غير ايتيما. كان عندي واحد وصدق لي الله يعمر له الدار، وقررت انني نشري واحد في الكحل باش يجيني مع la hotte و la plaque، واختاريته في اللون الكحل. بالنسبة كيف ما كتشوفوا لتحت، عندي المجوره عامله فيهم شي حويجات، والبلاكار عامله فيه واحد غير جهة ديال البلاستيك كيف ما تتشوفوها نتوما معايا. كيف ما كتشوفوا، واحد الجهة عامله فيها غير les boîtes ديال les plastiques، وما عاملاش فيها الزاج ولا شي حاجه. واحد سطل ديال الطحين. المهم باقي عندي الكوزينة شوية خاويه، ما فيها لا تقديه لا حتى شي حاجه. يلا جبت المعينات من الدار ديال الكرا اليوم، يلاه 30 في الشهر. ان شاء الله عاد غادي نخويو الدار ديال الكرا. ها نتوما كيما كتشوفوا هنايا عاوتاني. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا عامله غير الطباصل ديال الزاج، وعامله واحد كاسرونات وكاع المعينات اللي عندي هنايا. هنا عامله غير الطباصل باش كنلقاوهم شوية قرابين من كنبغي نستعملهم. سمحوا لي الا كان التصوير ديالي شوية ثقيل. هاد البلاكارات فيهم ال système كيتسدوا بوحديتهم، هادشي باش عجبوني مزيان. بالنسبة هنا ما حاطه والو فوق ال potager، حاطه غير قريعات، واحد القريعه ديال الزيت كنت خديتهم من مرجان صغيورين، وحاطه ماكينة ديال القهوة. هادشي اللي كاين، وكنتمنى تعجبكم la cuisine ديالي. بالنسبة للناس اللي اقترحوا عليا باش نحيد هذا الحيط من la cuisine ونطلقوا نديرو salle à manger مع ال cuisine، تولي cuisine américaine، سمحوا لي بزاف، ولكن الاصلاحات فيها الفلوس بزاف، وحنا يلاه بدينا ما يمكنش. وبالنسبة لي انا حتى هكا راه كتجيني الكوزينة قريبه للاستعمال، وكناكلو وكنحطو. وهاد الزربيه كنت ما وضحتش لكم المرة الفايته، خديتها من بيم، خديتها ب 250 درهم تقريبا او قل، 220 او 230 ما عقلتش، سمحوا لي. هذا الصالون كنتو شفتوه معايا المرة الفايته. غنعمل لكم غير نظره من بعيد حيت ما كانش واضح شوية، والتصوير كان شوية مزعزع شوية، ما كانش واضح. هنا كاينه طبله ديال التلفازه كيف ما تتشوفوا، هنا غنوريها لكم. التلفازه كانت عندي قبل غير صغيرة، كنديرها في ال séjour. ان شاء الله من يسهل الله غادي نعمل تلفازه تكون شوية كبيرة تجي مع الطبلة، حيت الطبلة يلا خديتها بغيت نعمر هاد ال couloir. كما كتشوفوا ال couloir عندي كبير بزاف وما جاتنيش الصالون نخليه خاوي. دابا غنعمل معكم واحد الدورة في ال séjour، نعمل معكم واحد الدورة.